خلينا هلا هون مثلا نطلع M، فبنيجي بنقول هلا M تساوي بدها تساوي B و AB، مش هيك؟ B عندي اصلا هي 0 1، AB هلا نضرب A في B، هاي في هاي رح تعطيني 1، وبعدين ناقص 3 ناقص 4 رح تعطيني ناقص 4، مش هيك؟ M تساوي ناقص 1 واللي هي لا تساوي 0. اذا system is fully state control. okay ماشي تمام؟ نعم. في حال ما طلع، ايش هو عفوا؟ في حال ما طلع full state control كيف بدي اسوي؟ fully state control بنقدرش بهذا ال course، احنا ما بنقدر نكمل، يعني مش راح اطلب منك إن هلا.